আসসালামু আলাইকুম রহমতুল্লাহ, কাইফা আনতুম? والآن نحن في مدرسة اسم هذه المدرسة دار الحكمة حفظ القرآن مدرسة. أي هذه المدرسة مدرسة مشهورة من بلهاس. أي مدير هذه المدرسة حافظ مولانا مصطفى صاحب، وهو رجل صالح، وهو رجل ماهر ومشهور، وهو حافظ مشهور وماهر جدا، وهو يدرس التلاميذ، يدرس الحفظ، أي يدرس حفظ الفصل الحفظي، الفصل النوراني. في هذه المدرسة التلاميذ وهم يدرسون دائما درسا من الفجر قبل الفجر إلى العشاء حتى العشاء، وهم دائما يتلون تلاوة القرآن ويحفظون حفظ القرآن، وهم حافظون. وفي هذه المدرسة مكتبة، أي هذه المكتبة مشهور جيد جدا، وهو يدرس أيضا، وهو أخي الكبير، اسمه حافظ مصطفى صاحب، وهو أستاذي أيضا. بيته رايبورا، أي في رايبورا، وهو مشهور في رايبورا. فلهذا أنتم تزورون هذه المدرسة وتجيئون إن شاء الله وتنظرون. فبعد ذلك أي أنتم تقولون شيئا. السلام عليكم ورحمة الله.